يعني اليوم زيارة معالي الوزير إلى حقول الدواجن والاطلاع ميدانيا على الكلام اللي حصل. يمكن اكو حقلين مصابة لأنه دخلت لها دجاج يمكن ما مفحوص أو ما به شهادة طبية، لذلك تأثرت هذه الحقلين بالإصابات وتم معالجتها والإخوان بالبيطرة عالجوا. بالمناسبة حسب رأي البيطرة، يعني مو طبيب ولا معالي الوزير طبيب، لكن رأيهم الطبي أنه هذا المرض لا ينتقل إلى الإنسان. هذه مهمة جدا، خل تنقل للشارع البصري أنه هذا المرض ما ينقل إلى الإنسان. اليوم بعد ما اطلعنا وبعد معالجة هاي الحقلين المصابات والحقول أمامكم الغير مصابة، أنه عدم نقل الدجاج ما بين الحقول المصابة والغير مصابة حتى نوقف هذا الموضوع. لذلك أنه حسب أرجع وأقول رأي البيطرة الآن هم تأخذوه، أنه بإمكان مسوقي بيض المائدة أن يسوق إلى الأسواق بالبصرة ولا خوف من ذلك، بالإضافة إلى كل الدواجن اللي تحمل شهادة طبية، شهادة صحية يعني مفحوصة من البيطرة، مسموح لها أن تنقل بدون أي محددات. وهذا الموضوع راح نبلغ به الإخوان بالقوات الأمنية لتسهيل حركة أصحاب حقول الدواجن وأصحاب يعني اللي عندهم منتوج من البيض، بيض المائدة. إشاعات أنه ممنوع تداول البيض، وهذا موضوع بعيد كل البعد عن الوضع العام والناحية العلمية. يعني اثنين، موضوع الدجاج اللحم وموضوع المجزور هذا مسموح لأنه به شهادة صحية، والدوائر البيطرية تحمل مسؤولية هكذا معلومات. يعني حدثت الإصابة عندنا في بغداد، في سامراء، الدول المجاورة في تركيا، في إيران، في سوريا، في أغلب دول العالم موجودة هاي الإصابات. أطمئن الشعب العراقي، أطمئن أهل البصرة، هذا الموضوع إن شاء الله نتجاوزه قريبا جدا، لأنه أكو متابعة من دائرة البيطرة وأكو أطباء بيطريين مشرفين على كل حقل من هذا الجانب. احنا اليوم اجينا للبصرة لهذا الجانب لأن نطمئن كل أصحاب الحقول، مهتمين بعملية تعويضهم، واتفقنا مع السيد المحافظ على منحهم إجازات، لأنه أكو تأخر في عملية منح الإجازة بالنسبة للموافقات النفطية وبعض الدوائر. خلصنا هذه الإجراءات، راح نمنحهم موافقة الأسبوع المقبل إن شاء الله. أيضا احنا أكو أمور أخرى لدى المربين، وجهنا بكل صاحب حقل أن يعين طبيب بيطري مشرف وعلى التواصل مع دائرة البيطري. يعني